استغفر الله العظيم يا رب. بصوا يا جماعة، حتى ابن كعبورة آخر واحد اتبقى لاحق بعد ما كان بيلعب قدام المحل، وجرى ورايا لحد ما وصل للمحل هو وأمه وسته وجدته. رجع، بص رجع ازاي، ونايم كده زي ما انتوا شايفين. انا بحاول نديله علاج وربنا يسترها وما يموتش زي الباقيين، زي هزوزة ولزقة.